Viva l'Algérie. 1 2 3. الله يرضي عليك اودي. شكرا بابا، شكرا بابا. تلعب، الله يرضي عليك. بابا، بابا، علاش الجزائر فرحت من النمسا ماركات عليهم؟ ولدي، خصك تعرف علاش فرحوا الجزائريين، حيت باش ما يتقابلوش اسبانيا، الماتادور الاسباني، واسبانيا لا تلاقاو معاها في دور 32 غيعطيو الجزائر طريحه. والله الا عندك الصح، خافوا اذا. شنو، انت ما سبقتيش الاخبار؟ وماشي المغاربة راهم كانوا كيشجعوا الجزائريين باش يربحوا. اييه، لاول مرة في التاريخ اولدي المغاربة كيشجعوا الجزائر باش يربحوا. اذا خافوا باش هما خلاهم هادشي بحال اللي اتفقوا بيناتهم. ايوا راه باينه، راه مسرحية باينة للعيال، راه غير اللي ما بغاش يفهم. ويي، اول ماتش كنشوفو انا بحال هكا بقيت ضايخه بابا. ايوا ولدي، راه هذه هي كره، راه كره ولات فيها داخله فيها السياسه، ولات داخله فيها كولاسه، ولا داخل فيها القجع. ولدي، تا القجع راه كاين تما. وعلاش بابا؟ واش القجع زعما راه القجع مزيان؟ ولدي اللي يهديك، راه حتى حاجة ما مزيانه في هذا الوقت، راه مزيانه هي الركبة ديالك وكيفاش تماركي. وبابا، حنا كنجيبوها بدراعنا بابا، المنتخب ديالنا. ولدي، راه اسود الاطلس، واش جاب اسود الاطلس؟ ايوا ولدي، الله يهديك، الله يهديك اولدي، واش حنايا ماركينا على اسبانيا وعلى البرتغال، بكينا كريستيانو رونالدو، ربحنا بلجيكا، ربحنا كندا، ارا كندا. هما اذا خافوا. هما راه من شحال هادي كيخافوا، راه غير من دابا، حيت تيشاركوا 48 منتخب في كاس العالم، كون ما كانوش 48 راه ما يتاهلوش، ما يتاهلوا لا هما ما يصل قرن الزيادة بحال عاد تاهلوا. بابا، انا بحال اللي بان لي تا الزهر كيلعب دور. هو الزهر، الزهر هما عندهم الزهر تيهرس الحجر. منين ما تقابلوش مع اسبانيا، كون كان لامين يامال عطاهم طريحه، غيتقابلوا لك مع سويسرا، ولكن حتى سويسرا ما سهلة لهمش، سويسرا غادي تعطيهم الراس. وياه بابا، انا البارح بت بلا نعاس، بيتا فايقه باش نشوف، mais داك الماتش تعصبت. ولدي، انت كتشوف سهرانين معاهم وكتشجعوا فيهم باش يربحوا، باش يتقابلوا مع اسبانيا، وفي التالي كيعايرونا في التعاليق. انا اصلا ما نشجعهمش، اصلا ما نشجعهمش. هما علاش كيفرحوا ملي كنخسروا حنايا؟ وعلاش ما كيشجعوناش حنا؟ علاش نشجعوهم؟ اولدي، هذاك الشيء راه كيبقى غير في الانترنت، راه هما كيشجعونا، حنا كنشجعوهم. انا بعدا ما مشيتش. وحنا شجعناهم. وبابا، راهم ما مزيانينش. لا ولدي، واش هاد الهضرة؟ مزيانين، كاين شي ناس مزيانين وناس ما مزيانينش، والمغاربة كذلك. وهذه تتبقى ولدي غير مجرد كرة قدم، لعبة. يا ربي ما تركزش على هذا الشيء، على هذه المشاكل اللي واقعه ما بيننا. راه المنتخب ديالنا، انا بغيت غير المنتخب ديالنا هو اللي يربح. الاسود هما الاولى. صافي، يربح لنا غير منتخبنا، شنو نديرو بهم هما اصلا؟ ولدي، الا تبعتي هذا الشيء هذا ورجعتي للماضي، راه مشكل كبير ما بين المغرب والجزائر، وكان مشكل غير عادي وكبار، وشكون اللي كبروا؟ هاد وسائل التواصل الاجتماعي. وعلاش بابا؟ شنو داروا وسائل التواصل؟ شنو داروا؟ ما داروا والو، هما اللي ما مزيانينش، هما اللي يعايروا فينا. ولدي، كل واحد تيقول انت السبب، وهما تيقولوا حنا السبب حيت ضحكنا عليهم، هما حنا تنقولوا هما السبب حيت احتفلوا من تقصينا في كاس افريقيا وكاس العالم. وبابا، انت بحال شفتك جيتي معاهم، ما عقلتيش ديك المرة اللي جاو في كاس افريقيا؟ ها اللي شوف شنو دار بيبي في ال terrain، ها اللي قال لك التنظيم خايب، ها اللي كل واحد وشنو دار. وهذاك ولدي مرفوع عليه القلم. واش حنا واحد دار بيبي في ال terrain غادي نعمو على الجزائريين كاملين؟ وما يمكنش. اصلا هما هكا دايرين، ما شتيش هذاك اللي لا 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 ولدي، ما تقولش هكا دايرين، ماشي كاملين، ماشي كاملين اولدي، ما نكذبوش، راه تعميم لغة الجهلاء. بصح بابا، انا عندي اصدقاء ديالي من الجزائر كيبقاو يخليو لي كومونتيرات زوينة بصح. اصلا ولدي، هذوك اللي جالسين تيضربوا في المغرب ويسبوا يعايروا المغرب على في الانترنت، هذوك راه غير من اجل المشاهدات، باش يرفعوا المشاهدات وباش يربحوا الفلوس. هذاك الشيء كامل راه داير على الحبة. لا شوفوا شنو كيديروا، يلاه غير باش يتشاهدوا. بصح ولدي، ما تعلقش فاش تدخل لشي فيديو بحال هكا، ما تعلقش، ما تكونش انت مشارك في هذه الفتنة، خليهم راسهم، تطلب لهم الهداية. بصح اصلا نبقى نشجعهم. ولدي، اللي بغيتي، هذيك حرية الراي ديالك، بغيتي تشجعهم ما تشجعهمش. سيدنا وراهم الصنع عليهم. شكون؟ محمد السادس. ملكنا الحبيب، الله يشافيه لينا. الصنع عليه، وخصنا نقتديو به. والرسالة ديال الرسول، لا لا عايرك ما تعايروش. والرسالة ديال الرسول ماشي وصلنا على الجار. برافو عليك اولدي، الله يرضي عليك، صلى الله عليه وسلم. وهكا نبغيك، هكا ما نتبعوش حنا، ما تكونش عندنا ديك العقلية ديال القاطع. ما نتبعوش الناس اللي تيديروا هذا الشيء. شكرا بابا كتنصحني. ما ولدي وراه النصيحة واجبه، وانا خصني نكون قدوة ليك، خصني نقول لك تطبق داك الشيء اللي امرنا به الله والرسول والدين ديالنا والاخلاق ديالنا، وما ديروش بحالهم. صافي. وراه قالها الحسن الثاني رحمه الله. شنو قال؟ قال لك الانسان اذا دار فيك الشر انت تبقى دير فيه الخير حتى الخير ديالك يغلب الشر ديالك. يلا. اذا هادشي حنا عندنا هادشي موارث وراثي. شوف اولدي، راه تربيه ملوك، حنايا الحمد لله عندنا تربيه ملوك، خصنا نتبعوا الملوك ديالنا شنو تيقولوا. صافي بابا، انا خايفة غير نخسروا حنايا، لا خسرنا نبقى نبكي. لا ولدي، هادي شوف، هادي راه مجرد كره قدم، غير لعبه فيها الربح وفيها الخسارة. الا ربحنا راه مزيان نفرحوا، خسرنا نوليو نشوفوا الاخطاء ديالنا، ومرة اخرى ان شاء الله غنربحوا. ما باغاش نخسر. ان شاء الله غنربحوا هولندا ان شاء الله بالفور، ونربحوا ونوصلوا الربع. نغنيو شي اغنية، نغنيو شي اغنية. غني ولدي، مرحبا غني. ايه مبروك علينا هذه البداية، مازال مازال. ايه مبروك علينا هذه البداية، مازال مازال. الله يرضي عليك ولدي. بغيت نغني على الجزائر. يلا ولدي يلا، ماشي تا هما نديروا لهم خاطرهم ونغنيو عليهم. ديما جزائر ديما. لا ولدي اسمعني، عندهم واحد كلمة تيقولوهم، تقول 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3. الله يرضي عليك اودي. شكرا بابا، شكرا بابا، شكرا.